L'architecte عماني ZNA بشحال؟ 50 مليون. وياك تشري هاد ال terrain. وتا نتوما الا بقيتو معايا حتى الاخر غادي نوريكم terrain اللي واخا يعطيوه لكم فابور ما تاخدوش. شوف، كاين واحد ال zonage في المغرب الا مشيتي حتى شريتي ما تبنيش حتى طبله. اسمع مزيان، ZNA. واش عارفين شنو كتعني ZNA؟ غادي نخلي لكم 3 ثواني تفكروا فيها. تخيل معايا واحد السيد شرا ارض 50 مليون، فاش مشى يدير طلب لرخصه البناء رجع ليه بالرفض. وعلاش؟ حيتاش zone ZNA اللي كتعني zone non aedificandi، يعني منطقة ممنوع فيها البناء، لا فيلا لا مشروع ولا حتى دويره. الناس كيتغروا بالثمن الرخيص وكيطيحوا في الفخ وكيضيعوا عمر كامل ديال الخدمة وهما كيجمعوا الفلوس. الحل بسيط، قبل ما تشري خاصك تشوف التصميم ديال التهيئه عند الوكالة الحضرية اللي قصدت بها la note de renseignement. وإلا بغيتي ترتاح دير استشاره مع مهندس معماري، ارخص خطوة اللي كتنجيك من خسارة الملايين. كتب لي في commentaire consultation الا بغيتي تشري او تبني شي ارض. دقيقة ديال الاستشارة كتساوي حياة كاملة بلا مشاكل. تبارك الله عليكم.